The Present معناها بالعربي الهدية، واللي كانت في فيلمنا ثلاجة عبر بها عن معاناة شعب مستغل مسلوب أرضه من سنين، لكنها أيضا لها معنى آخر. كلمة The Present تعني الحاضر، هذا الحاضر اللي يعيشه أبناء هذا الشعب تحت يد جنود دولة محتلة. اليوم فيلم يراجع الهدية. في فيلمر مؤمنين بأهمية الأفلام القصيرة، متعتها وصعوبة صنعها، عشان كذا عملنا بلاي ليست فيلمر شورتس، واللي فيها نستعرض أفلام قصيرة مهمة، نقول لك فين تقدر تشوفها وليش لازم تشوفها، ومن بعدها نراجعها ونحللها بشكل مختصر. واليوم وقع الاختيار على الفيلم الفلسطيني اللي ترشح لجائزة أوسكار هذه السنة، The Present. ليش انت هون؟ I need toilet paper, lemons. لايف أكشن دراما بمدة عرض 24 دقيقة، صدر في مارس 2021 على نتفليكس. قصة أب ياخذ بنته الصباح على البقالة في الضفة الغربية عشان يروحوا يشتروا هدية عبارة عن ثلاجة لزوجته بمناسبة عيد زواجهم. إنتاج أسامة البواردي، كتابة وإخراج الفلسطينية البريطانية الرائعة فرح نابلسي، وبطولة صالح بكري الممثل الرهيب اللي شفناه قبل كذا في الفيلم الفلسطيني الرائع واجب. أعتقد إنه فيلم الهدية فيلم مهم جدا جدا لكل صانع أفلام، لأنه على الرغم من قدرته الإنتاجية البسيطة وحبكته السهلة، إلى أنه مؤثر جدا، يحمل معاني ورسائل مهمة. كلها 24 دقيقة بس، أرجوك تروح تشوفها على نتفليكس قبل ما تكمل هذا الفيديو معايا عشان أشرح لك قصة هذا الفيلم الرهيب. Let's go. What do you want? We have a system here. My house is just there. كل اللي كان يبغاه شخصيتنا الرئيسية في الفيلم يوسف إنه يروح يشتري هدية عيد زواج لزوجته عبارة عن ثلاجة، يعمل شوبينج، يعني حاجة بسيطة تقدر تسويها أنت في أي يوم وكل يوم. لكن كل يوم في حياة يوسف بنته ياسمين هو عبارة عن حرب منهكة متعبة، ممكن حياتك فيها تنتهي في أي لحظة. يخرج من بيته صباحا هو وبنته، وفي الطريق يمروا بنقطة تفتيش إسرائيلية، وهناك يتم إذلاله، إهانته، حبسه، معاملته بهمجية مؤسفة. على الرغم من ذلك يتحمل ويقدر يدخل عشان يشيل الهدية، بين قوسين القضية. لكن في طريق عودتهم للبيت يعدوا بنفس نقطة التفتيش وتتم معاه نفس المعاملة والاضطهاد، ولا يسمح لهم انه يعدوا بالثلاجة الا من باب يستحيل انها تعدي منه بحكم حجمها. فيبدأ يوسف يفقد اعصابه ويرتفع صوته وترتفع الاسلحة، ونعيش لحظة سسبنس نحس فيها انه في اي لحظة ممكن تطلع رصاصة وتروح فيها حياة. حتى جات ياسمين ببراءة الطفولة وشجاعتها، أخذت الثلاجة وراحت فيها من الباب الأوسع اللي ممنوع تمر منه، ولحقها يوسف بهدوء واتجهوا لبيتهم. أحلى بنت في فلسطين. فرح نابلسي مخرجة ذكية، أخذت موقف يصير لفلسطينيي الضفة تقريبا بشكل يومي، لكنها جعلت منه مسرح للقضية، وشفنا من خلاله كيف جيلين مختلفين بيتعاملوا معاها. رغم بساطة الحبكة إلا أنه كل شيء داخلها محسوب، ثيمز الأبوة، ذل الاحتلال، براءة وشجاعة الأطفال، وصلتني تماما. الحبكة مرتبة فعلا ومستغلة لكل دقيقة في الفيلم. أداء صالح بكري كان أكثر من ممتاز، والأبروتش في السينماتوغرافي بالهاند هيلد شيكي كاميراز كان جدا حقيقي وناسب الموضوع. ورغم الدقة في تصوير الذل والوجع والألم، إلى أنه النهاية جاتنا سعيدة تبعث على الأمل. شفنا فيها كيف بعد ما كبارنا أنهكوا وانحنت ظهورهم، حيجي بعدهم جيل جديد، دم جديد، شجاع، حيشيل القضية ويدخل فيها رغم أنف المحتل. طيب بابا، طيب ولا شيء، مش مشكلة، بتنحل، يلا نمشي. تقييم فيلمر لفيلم الهدية لفرح نابلسي هو 9/10. الفيلم ترشح وفاز بجوائز عالمية كثير، منها فوزه بجائزة البافتا لأفضل فيلم قصير، وترشح أيضا للأوسكار زي ما قلنا لأفضل فيلم قصير. وأعتقد أنه يستاهل كل تقدير ويستاهل الدراسة من كل صانع أفلام. سبسكرايب يسهل تواصلنا، واللايك لو أعجبكم الفيديو، واكتبوا لي رأيكم في الفيلم تحت في التعليقات، وقولوا لي إيش في أفلام قصيرة ثانية تحبوا تشوفوها في فيلمر شورتس. ودائما كونوا فيلمرز.
الناس. Alrighty then. اسكت.